أسألك اللهم رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، أنزل علينا الخيرات والبركات من السماء، واصرف عنا الشدائد وزيق الرزق، واهدنا للطريق المستقيم. أسألك اللهم فرجا قريبا ورزقا واسعا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم أكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أسألك اللهم رزق الذي يكفينا. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما، وارزقنا السلامة من كل إثم واجعلنا من المتقين المهتدين. اللهم أنزل علينا البر والتقوى والرضا والرضوان، وارزقنا المال الحلال الذي يكفينا. اللهم اجعلنا ممن يقضون حوائج الناس، واصرف عنا الكبر والغرور والبخل. اللهم اجعلنا من السعداء في الدنيا والآخرة. جئنا يا الله إلى بابك نطلب منك العفو والسماح والرزق الحلال، فهبنا من فيض رحمتك. اللهم يا واسع الكرم، يا من تعطي السائلين بدون حساب، أعطنا من الخيرات والبركات ما يسعدنا. اللهم إن كانت أرزاقنا في السماء فأنزلها، وإن كانت بعيدة فقربها، وإن كانت قريبة فيسرها، وإن كانت ميسرة فبارك لنا فيها. اللهم أفض علينا من البركة والستر ما يسعد قلوبنا. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم سامعین، अगर इस दुआ को हमेशा पाबंदी से हर रोज़ एक दफ़ा सुनिए या 3 दफ़ा सुनिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जितनी मुश्किलात आपकी ज़िंदगी में वो सारी का सारा ख़त्म कर देता है, और ऐसी जगह से रिज़्क़ दे जो आपके गुमान और दिल में नहीं, उसके ख्याल नहीं आते। दुआ ये है